طريقتي بتحضير السمبوسك بعجينة بتريح الراس وبتبيض الوجه. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. للعجينة بدنا 3 أكواب من الطحين المنخول، منضيف عليهم ملعقتين كبار من النشا حتى يمتصوا السوائل الزايدة ويزيدوا القرمشة، مع ملعقة صغيرة من البيكنج باودر المنخول، ملعقة كبيرة حليب بودرة، وملعقة كبيرة سكر، نصف ملعقة صغيرة ملح، وملعقتين صغار حبة البركة. بنخلط المكونات الجافة كلها مع بعضها منيح. للسؤال اللي بيتكرر كتير شو هو الطحين المنخول، هو اللي منمرقه عبر هيدا المنخل أو المصفات وبينخل. هلأ منضيف عليهم ربع كوب زيت نباتي، وبدنا نفرك هالمكونات الجافة اللي عنا مع الزيت منيح. بعد ما نتأكد إنه الطحين تغلف منيح بالزيت، منضيف عليهم من كوب لكوب وربع من المي الدافية. ما منضيف المي دفعة واحدة، منضيف 3/4 الكمية، ومنبلش نخلط ومنضيف حسب الحاجة، لأنه كل نوع طحين عن طحين بيختلفوا. ما لازم العجينة تكون ناشفة، خلوها تكون لينة وحلوة بين الإيدين، لأنه إذا كانت ناشفة بتعطينا نتيجة ما كتير حلوة، لا بالشغل ولا بالقلي بعدين. هعجن لمدة 5 دقايق بس، وخلال العجن حطيت شوية زيت حتى يسهل الشغل أكتر وتصير العجينة لينة أكتر عنا. ما في داعي العجينة تتخمر، بس يفضل إنه نريحها شوي، لأنه الطحين بس يرتاح بيعطينا نتيجة أفضل. فحريحها من 15 دقيقة ل 30 دقيقة حسب قديش مستعجلين. منغطي عليها هلأ بوعاء ممسوح بالزيت، وبهيدا الوقت حنعمل الحشوة. حشوة بسيطة: 200 جرام جبنة موتزاريلا مع 200 جرام جبنة عكاوي، هو قالب أنا برشته وصفيته منيح من المي، مع 100 جرام من الجبنة البيضة. الجبنة البيضة بتكون كريمية نوعا ما، فبتمسك لنا الخليط على بعضه. منحط ال3 أنواع مع بعضهم ومنخلط بإيدنا حتى نتأكد إنه الجبنة البيضة عملت مفعولها الكريمي وكمشت الجبنتين مع بعضهم. هيك بتصير كتير سهلة إنه نحطها جوا القطع وما بتطلع معنا بسهولة لبرا. وهلأ العجينة ارتاحت، انتو عم تشتغلوا فيها بعد ما ترتاح كتير حتذكركم بالجبنة الحالوم، لأنه فيها حبة البركة ولونها أبيض ولينة ومطاطية كمان بنفس الوقت، فشعور كتير حلو انتو عم تشتغلوا فيها. منحطها على سطح مرشوش بالطحين ومنقسمها نصين حتى نسهل الشغل علينا. كوروا كل قسم، وإجمالا بالعجين دايما كوروا، لأنه التكوير بيخلينا نرتاح بالمد وبالشغل، ما بيكون الشكل مزعج وبيعذبنا يصير. وبدنا نمد كل نص، ونحن عم نشتغل بالمد قلبوا على الجهة التانية مرة أو مرتين حتى ما تكون مديتوها تيجوا بدكن تقطعوا تصير تزم وما تكون ممدودة صح، ورشوا طحين كمان انتو عم تمدوها. هلأ بتستعملوا أي قطاعات موجودة عندكن أو أي أكواب أو كاسات فيكن تقطعوا فيها حتى نعمل دوائر بهيدا الشكل. بس نمد عجينة السمبوسك ما لازم تكون سميكة، بتصير معجنة وما بتطلع أبدا طيبة. لازم تكون نوعا ما رقيقة، مش شفافة بس لازم تكون رقيقة حتى تطلع لذيذة وطيبة ومقرمشة. هلأ منحط فيها الحشوة بهيدا الشكل ومنسكر عليها منيح. لازم نتأكد إنه سكرنا منيح منيح عليها حتى ما تطلع الجبنة لبرا. وهيك كملت على كل القطع بنفس الطريقة حتى خلصت الكمية كلها اللي عندي. تip أو نصيحة صغرورة: في حال في قطعة بعد ما عملتوا كل القطع ما عجبتكن كتير أو عبالكن تزبطوها شوي، بكل بساطة رجعوا اعملوا هيك. العجينة كتير لينة وبتاخد بتعطي معنا، يعني منا ثابتة على شكل واحد. رجعوا هيك شدوا عليها شوي ورجعوا اعملوا الزينة اللي انتو بتحبوها، فهيك بتحسوا حالكم منكم مضغوطين انه عندكم بس مرة واحدة ولازم تزبط فيها. فيكن تجربوا مرة ومرتين وثلاث مرات كمان حتى توصلوا للشكل اللي انتو عبالكن اياه. وهلأ بدنا نفرزهم 30 دقيقة حتى بس بدنا نقليهم ما تطلع الجبنة لبرا، تكون الجبنة باردة وتاخد وقتها بالزيت حتى تدوب وما تطلع لبرا، وتكون العجينة كمان متماسكة وبتعطينا قرمشة كتير حلوة. بعد ما نتأكد إنه الحبات هيك تجمدت شوي وتماسكت، ما منكتر عليهم تفريز، بس نوصل لهيدا القوام إنها تكون متماسكة منطلعها وفينا نقلي مباشرة. في حال ما بدكن تقلوا بدكن تحتفظوا فيهم، بتحطوهم بكيس بتحفظوهم بالفريزر. وهلأ بدنا نقلي السمبوسكات، منحطن بزيت حامي حتى ياخدوا لون ذهبي، وبس ياخدوا لون ذهبي عنا منرفعن ومنحطن على ورق لامتصاص الزيت.
وإذا عندكن سمبوسك محفوظ بكيس بالفريزر وبدكن تقلوه، كمان بتقلوه بنفس الطريقة مباشرة من التفريز على القلي حتى يعطيكن نتيجة منيحة. إضافة حبة البركة للعجينة بتعطينا شكل كتير حلو لقطع السمبوسك، هيك بيكونوا مميزين بالتقديم وحتى طعمتن كتير بتطلع طيبة. حشوة جدا لذيذة، يعني منا بس موتزاريلا ومطة، لأ فيها المطة، فيها كمان طعمة العكاوي وطعمة الجبنة البيضة اللي نحنا منحبها، فمزيج حلو وبسيط وبيعطينا هيك نكهة الجبنة اللي نحنا عبالنا إياها بالسمبوسك. بانتظار تعليقاتكم تقولولي رأيكم بس تجربوا هذه الوصفة اللذيذة. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.